اهلا بكم في سويسرا يا اخوان. هلا جينا نعمل قهوة هون يا جماعة، وهلا صار الليل. شوفوا شايفين يا جماعة الحماس. بتمنى بس تتابعوا الفيديو للاخير. بسرعة بنينا هي، شو الله. والله هلا والله فيكم يا جماعة، اليوم بفيديو جديد. مثل ما شفتوا اليوم رح نخيم هون بهذا المكان. هلا رح اصور لكم من الاول، هلا لسه جبنا الاغراض هون، رح نبلش من الاول وننطلق ونقول يلا يا جماعة. شوفوا شو نحن ماشيين بالشوارع، شو لقينا؟ بسم الله ما شاء الله، لقينا نبعة مي يا اخوان. شوفوا رح نعبي وشوف طعمتها، ان شاء الله تكون طيبة. يعني النبعة اكيد رح تكون طيبة، بس نحن نقول بسم الله. بسم الله. لازم نقعد شوي. الله يا اخوان ايش طيبة. اوه ما شاء الله. تعالوا شوفوا الاطلالة معي يا اخوان، تعالوا بس شوفوا منين نحن عم نعبي المي. تعالوا معي شوفوا الاطلالة، تفضلوا. بسم الله ما شاء الله. ايه يا اخوان، المنطقة هون قرية صغيرة. هلا هون في camping، هلا نحن رح ننزل لتحت وان شاء الله رح نعمل camping تحت. ونقول بسم الله. شوفوا يا اخوان، شوفوا الاطلالة ما شاء الله. بسم الله. المي، شوفوا لون المي يا جماعة، شوفوا اللونة. بسم الله يا اخوان. جايين هون نعمل ال camp ان شاء الله. هلا استفسرنا عنه، وفي شخص ساعدنا، هو عايش هون بسويسرا، فاعطانا اسم المكان واعطانا الموقع واعطانا كل شيء. فهلا ان شاء الله راح ننزل ونشوف الاسعار ونشوف الترتيب كله ونشوف الامور. نقول بسم الله. هلا نزلنا. شوفوا يا اخوان، تعالوا معي بس نشوف لون المي قبل كل شيء. اوه شوفوا يا اخوان، شوفوا هذا البيت محله. يعني يا اخوان بدي احكي لكم شيء، هذا ايش عمل بحياته لحتى كان بيته هون صار؟ انا هذا بس بدي اعرفه، فضول يعني. تعالوا معي يا اخوان، شوفوا لون المي. انا بس بدي تركزوا لي على لون المي، ما بدي شيء ثاني. بسم الله يا اخوان، هيك لون مي هي ما شاء الله. شوفوا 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 اللون يا اخوان. بنفسي هلا هيك بس غطى بهالمي وسباحة ما شاء الله. والله يا اخوان شوفوا الجبال، شوفوا جبال حوالينا كلها جبال. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. يعني أنا بخطر لي دوم هذا السؤال، إنه هي الدنيا الجنة كيف؟ الجنة كيف عن جد؟ الله يطعمنا الجنة يا رب، ويطعمكم كمان يا أخوان. جماعة أنا كثير متحمس هون بسويسرا، هيك جاييني هيك شعور غريب. حياة طبيعة يا جماعة، طبيعة. ونقول بسم الله. هذا ال camp هون اللي جينا راح نكمب فيه ونعمل camp فيه. شايفين الأجواء؟ شوفوا القعدة هون ما شاء الله. تخيلوا تقعد هون هيك قعدة، أوه على هيك إطلالة. شوفوا يا أخوان، شوفوا الإطلالة، wow. شوفوا الإطلالة يا جماعة. طبعا في عنا هنيك راح نشغل نار بالليل، راح نفرجيكم الأجواء. شوفوا يا أخوان، شوفوا يا جماعة، شوفوا شوفوا الإطلالة هون. نحن هون راح ننام، شايفين هون النومة وهون الإطلالة، شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. حتى هون في عنا إطلالة كمان، شايفين؟ شوفوا بسم الله ما شاء الله. طبعا هذا الفيديو راح يكون من أول ما نخيم لحد ما نفيق ثاني يوم. تمام يا جماعة؟ هي كل الأمور هون، كلها عنا هون. طبعا هون النار راح تكون بالليل، هي راح نشغلها، شايفين؟ يا رب قول بسم الله. طبعا هون فينا نقعد، شايفين هون القعدة شقد حلوة، هيك رواق هادية. هون النار نقعد هيك، شايفين كيف الأمور؟ شوفوا الأجواء فوقي ما شاء الله. شوفوا وين نحن يا اخوان، شايفين الامور كلها اطلالات، بسم الله ما شاء الله. شايفين هون كمان في باخرة من هون بتطلع، هي السفينة. شايفين طلعوا الغيوم شلون نازلة على الجبال، الغيوم هي كلها حوالينا. هسه كل ما عتمت اكثر الغيوم تنزل اكثر. شايفين؟ شايفين كيف يا اخوان؟ اليوم الفيديو نار، بتمنى تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس. حفزوني حفزوني يا جماعة، اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم اصور كمان، شو افكار جديدة. اليوم نحن بسويسرا يا اخوان، اهلا بكم في سويسرا. هلا يا اخوان بلش ال camping، هلا رح نبلش يا جماعة. قول بسم الله. شايفين يا جماعة شو قد كبيرة؟ طبعا نحن جايبينها لثلاث اشخاص والحمد لله. انا هي اشتريتها نوعية كثير سهلة شايفين طريقتها كثير كثير سرعة. بس الباب مين راح يكون؟ هون الوقفة، لازم الباب من هون. هون في سحاب، عفوا. هو شو اللي هون؟ okay تمام. هون ما في باب، لا. هون دقيقة. تشاكوش منيح. هاي تشاكوش مين جابها؟ شكرني بسرعة. عفوا. شايفين يا جماعة الحماس، بتمنى بس تتابعوا الفيديو للأخير. شوفوا بسرعة بنينا هي. شوفوا هون الشباك يا جماعة. والله والله يا جماعة خلاص مثل العادة. الخيمة خدمنا فيها الصراحة مثل العادة، هي كلمتي طبعا. تقريبا يا جماعة خلصنا. شايفين؟ شايفين الباب وين متوجه؟ لهون. شوفوا من جوا كيف. شوفوا هي هيك من جوا ما شاء الله. شايفين كيف؟ لسه ما خلصنا من جوا بس عم نشتغل عليها. شوفوا الإطلالة من هون، تخيلين يا جماعة المنظر ما شاء الله. طبعا يا اخوان بلشنا نشغل النار، الحطب مرطب، بس الحطب مرطب، شايفين؟ حطيت، بس هلا لقينا هي حطبة منيحة، بلكي ان شاء الله رح تشغل. يا رجل شوف، شايفين اطلالة هيك. هلا في عند سليم مشعل رح اجيبه واجي، تمام؟ رح يساعدنا، ايه رح يساعدنا بالتشغيل ان شاء الله. وهيك القادم من بعيد يا جماعة، شايفين مع الاطلالة؟ ايه شايفين؟ ايه ما شاء الله جماعة، الاجواء كثير كثير صارت فخمة ما شاء الله. طبعا خيمتنا نحن هنيك، شايفين هي خيمتنا هون ونحن هون. شوفوا الجو، شوفوا كيف الترتيب وال system، شايفين؟ شوفوا هي احمد عم صحنا يا جماعة. وهلا صار الليل، شوف الاجواء كيف صارت. تعالوا اورجيكم النار واجواء الليل، تعالوا يا جماعة. طبعا هلا هون صارت الخيمة، شايفين كيف الليل هيك، هي الاجواء هون. شوفوا هيك النار، والجو فيه برودة شوي، والنار هيك، وهون اطلالة على النهر، شايفين كيف؟ مشاهدات 30. بس كتير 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 النار حلوة. هلا يا جماعة ظبطنا امور النومة، شايفين كيف صارت؟ انا هون راح انام على الفضية، وهيك صارت الاجواء. هون راح ينام سليم، هون راح ينام احمد. بعد شوي نطفي الضوء ونسكر. شوفوا كيف صارت الاجواء برا ما شاء الله. هيك الاجواء يا اخوان، والصبح ان شاء الله تشوفوا الاطلالة باذن الله. وهلا فانا يا جماعة، اصبحنا واصبح الوقت بسم الله. اوه ما شاء الله يا اخوان، النوم والله نمنا نمنا قوية قوية. قول بسم الله يا اخوان. اوه، اشهد ان لا اله الا الله. يا جماعة الجو، بسم الله ما شاء الله. طبعا يا جماعة هلا بدنا نتحمم، فقررنا نشغل النار عشان بعد ما نخلص حمام نتدفى. شايفين كيف؟ احنا هون كنا نايمين نوم ما شاء الله. هون يا جماعة شوفوا المنظر لحاله، المنظر باين عليكم. هلا جينا نعمل قهوة هون يا جماعة، شايفين؟ هون فينا نعمل قهوة. شوفوا هاي الإطلالة هون، شوفوا يعني النهر بكل مكان، شوفوا وين النهر يا اخوان. وهون القهوة عم جهزها، هلا سليم عم جهز لنا اياها. هون حاطين المي رح نغليها، بس ما شاء الله لسه ما صار لنا دقيقتين مشغلين عليه. شوفوا بلشت تغلي، شايفين يا جماعة؟ طبعا الميزان لازم يكون موجود، وهي هون هي المعدات كلها كاملة. هلا بتشوفوا النتيجة بس نخلص القهوة اليوم رح تطلع شي perfect يا اخوان. هلا بنشوفها، خلوكم معي. طبعا يا جماعة هيك عم تم تحضير القهوة، شايفين كيف حطيناها هون هيك الشكل. طبعا كل شيء على الميزان يا اخوان، شايفين؟ هلا هيك رح يصفروا. صيني الميزان. عفوا؟ ميزان صيني. هذا ميزان صيني يا جماعة، ما تأخذونا، بس نحن نصفره هلا. والله خلاص قفل التصوير. طبعا يا جماعة هلا نفضي المي، شايفين كيف الطريقة؟ هيك الطريقة راح تكون. هي عم تفلتر، هي القهوة عم تفلتر يا جماعة. هلا بتصلنا أقوى قهوة، بيجي الطعم يا أخوان كله هيك تحسوا ما بعرف شلون، الشعور غريب. حتى انه لما تشربه بيجيني power مو طبيعي، هيك يعطي power يا جماعة، power power سبحان الله. يمكن يعني الموضوع فيه حسب مين الشخص اللي بيعمله، ما بعرف اذا بيلعب دور، بس صدقا يعني هيك بتعمل power يعني. هلا نشوف النتيجة. شايفين هون هاي العدة هون كلها، هاي هون، شايفين كيف الأمور؟ شايفين يا جماعة كيف الطريقة؟ ما شاء الله. جماعة المطبخ تعبى في صينيين، كوريين، في من كل العالم هون معانا بالمطبخ يا اخوان. امبارح هون كنا قاعدين يا جماعة. شوفوا شوفوا يا اخوان. شوفوا يا جماعة، احمد عنده نقطة انه اذا ما هيك صفة، هي الصفة، هي هيك، عرفتوها هي تبعت الافلام والمسلسلات، هي هيدي الصفة لازم ضروري. عشان الهواء. شايفين؟ هي شغل الاكابر، عرفتوا الاكابر؟ هيك نحس بالشعور الافلام. لك ايه يا اخوان. طبعا يا جماعة امور النار كلها تمام. انا لهون بدي انهي الفيديو، بتمنى منكم تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس. رح اصور فعاليات ثانية بفيديو جديد ان شاء الله. بتمنى بس هذا الفيديو يضرب عنكم وتشوفوه كله كامل، تبعتوه لرفقاتكم، خلي يشوفوا سويسرا. مني انا قتيبة، احبكم رغم البعد. سلام.